ياخذها قوة وبيها لا تهنى، واقلبهن هلاه الحزن والونه. خوش حكي. ومو ناذر غنم. إيه. لذبح قد شمات اول ما جدمها البيت يتعنى. الا خذها قوة وبيها لا تهنى، واقلبهن هلاه الحزن والونه. ومو ناذر غنم، لذبح قد شمات اول ما جدمها البيت يتعنى. عاشق وادري زين العشق مال الرجال. إيه. المو رجال هذا مو تزفنه. إيه. يزفوها على غير ببالهم. إيه. هيهات الخصر هشفوف غير شفوفي تتدنى. يا لطيف. إيه، يزفوها على غير ببالهم. إيه. هيهات الخصر هشفوف غير شفوفي تتدنى. ولا استشهد عليها ولو اجيب شهود. لا استشهد عليها. إيه. ولو اجيب شهود بحضنها الريه شمت ريحة الجنة. وزفتها ويا جت اثنينهم يمشون. وكون شفوف ايديها بدم تتحنى. اصرار هذا. اي زفتها ويا جت اثنينهم يمشون. إيه. وكون شفوف ايديها بدم تتحنى. إيه. الا اخذها قوة وبيها لا تحنى، واقلبهن هلاها الحزن والونه. وهو دجها الفراشة تشيله والعصفور. حلو. وورانا طيور تمشي وينا تتغنى. يا لطيف. وكحلها بسماري وميلها النظرات، والحكي وياها بترافت روحه نقعنا. يهو دجها الفراشة تشيله والعصفور، وورانا طيور تمشي وبينا تتغنى. وكحلها بسماري وميلها النظرات، والحكي وياها بترافت روحه نقعنا. ومربع حق الاخذ حتى من الليل الكان بقلبي سيف فراق هيسنه. مربع حق الاخذ حتى من الليل الكان بقلبي سيف فراق هيسنه. مو صدفة عشقتها ولا قرار البال، رزق من الله هي وحقه حسبنه. وعلى الحق الزلم ما تنسحب للموت، الرجل بذراع كون الحق يجيبنه. نعم. وهذا من اهلها. كفو. الله ينعم عليكم. وهذا من اهلها بزود اجيب حقوق، اخو الهدلة الجبوري واليد المهنة. نعم. شاتل نعمة حالك. هذاني من اهلها بزود اجيب حقوق، اخو الهدلة الجبوري واليد المهنة. شاتل انشتل بس مطلع الخسران، ينذل الخسر ما راد وتمنى. نعم. وهاي اول رسالة وكلهم يسمعون. النسا مطلعها عادي راح اعيدنه، الا خذها قوة وبيها لتهنى، واقلبهن هلاها الحزن والونه. وسلامتكم.